شباب، خلص العمل اليوم. بعد. علي من بردانه، قضيت العمل كله بردانه. وانتهم. اضحك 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 اضحك. فركش، انا خلصت، انا فركش بالمي. انا اللي مبروك عليا. مبروك علي. انا اللي مبروك عليا يا علي. لا اله الا الله. وجدان عمر، الله يوفقك ان شاء الله على الاغنية الجميلة طبعا، ويا رب اتمنى لك كل التوفيق يا رب لك ولكل اصدقائنا بقسمة ونصيب يا عمري، والله اتمنى لكم كل الخير والموفقيه بحياتكم. يا man، ماكو امل باي شيء، فانا راح اطلع فاصل وحط لي جرافيك من هذا اللي هيك يطلع، وهاي يعني اذا ظليت احكي راح احمس روحي بسير مال خشب.